انا عايز اسالك ايه مواصفات فتى احلام مريان حسين؟ وبالراحه بقى عشان الناس هتكتب ورقه وقلم يا شباب. يا عم والله من كتر ما قلت خلاص، ده انا فتحت لهم على الانستجرام. لا والله يعني مش مواصفات قوي، يعني اهم حاجه يكون راجل بمعنى الكلمه، يعني اللي هو حد اقدر احس ان في راجل في حياتي، راجل يعني سند، دي اهم حاجه عشان اختصر يعني. لكن كل الحاجات بقى المظاهر او الحاجات اللي بتبقى مؤقته وبتروح دي ملهاش معنى بالنسبه لي. هتجوز يعني راجل يعني سند.